وأنا ما بحب إنه أطلب هذا الطلب من الناس صراحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضانكم مبارك إن شاء الله بذكر الله تعالى، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بهيدا الفيديو حابب أقول لكم يعني في شوية تقصير بالقناة عندي. واحد، ما في تفعيل جرس، يعني عم نزل فيديو مش عم يصل للمليون شخص. عندي مليون شخص أخ وأخت على اليوتيوب، فبتمنى طلبا وليس أمرا تساعدوني إنه ننشر ختمة القرآن الكريم على مستوى العالم. أنا أول ما أنشأت هاي القناة هي كانت يعني السبب الرئيسي والهدف الرئيسي هو نشر القرآن الكريم على مستوى العالم. انتبهوا، على مستوى العالم هو نشر القرآن الكريم في كل مكان. يعني الحجر يلي عم يوحد ربه أنا حابب إنه يسمع قرآن الحجر. فبتمنى من جميع المتابعين، والدال على الخير كفاعله، يعني طلبا وليس أمرا تشاركوا الفيديوهات يلي بنزلها أنا، طلبا وليس أمرا. برجع بقول لكم طلبا وليس أمرا. وبتمنى يعني تساعدوني انتو اخوتي يعني واصدقائي، وانتو اعز ناس لإلي. يعني واحد هو انه تشاركوا الفيديوهات يلي بنزلها، وان شاء الله هي ختمة القرآن الكريم هدف الرئيسي، فبتمنى تشاركوها على اي منصة ممكن توصل ختمة القرآن للناس، وتفعلوا زر التنبيهات لما نزل يعني فيديو تحضروا الفيديو. يعني ممكن تبعت فيديو من فيديوهاتي لحدا ويسمع هيدا الفيديو وانت بتكون نايم، انت اكيد عم تكسب حسنات وانت نايم. اقسم بالله يا جماعة يعني القرآن الكريم في تقصير كتير كبير. رح نستعرض كم صورة وكم صورة من القرآن الكريم، تابعوا. مثل ما عم نشوف هاي الصور يعني مشاهدات في الملايين، مشاهدات ما بعرف الناس عشو عم تبحث بشهر رمضان. يا جماعة هذا شهر الرحمة، شهر القرآن الكريم، شهر المغفرة، شهر أفضل الشهور عند الله. المسلسل فينا نحضره بعد رمضان، مش رح حرم وحلل تقولوا عبده شحوت بلش يحرم ويحلل. يا جماعة أقسم بالله إنه شهر رمضان هو أعظم شهر عند رب العالمين. وبتمنى من جميع الناس توبوا إلى الله توبة نصوحة. بتمنى يعني تقوموا قيام الليل، طعموا المساكين، تعملوا هيك اشياء ترضي رب العالمين، تصلوا، تختموا القرآن الكريم في هذا الشهر العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وترى كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. صدق الله العلي العظيم. يعني الخلاصة بهذا الفيديو أنا حبيت أقول لكم إنه في تقصير في القناة، وهي القناة مختصة للقرآن الكريم. يعني بتمنى لنوصل عدد المشاهدات كتير لتصل للناس. يعني أنت بفضلك لو حدا سمع قرآن ممكن أنت تبعت آية قصيرة لحدا ما بيصلي، ممكن بسببك أنت بعت له الآية تكسب أجر أضعاف أضعاف ما أنا يعني أخذت أجر، أنت رح تاخذ أضعافها. يعني الخلاصة إنه الدال على الخير كفاعله. بتمنى تشاركوا الفيديوهات، وأنا ما بحب إنه أطلب هذا الطلب من الناس صراحة، أنا عم بطلب من رب العالمين. أنا يعني دائما في صلاتي أو في دعائي الخاص يعني بدعي الله إنه تكون هي القناة مصدر حسنات إلي ولأهلي ولجميع المسلمين أجمعين. أقسم بالله يا جماعة إنه مش المال أهم شيء، المال هو زينة الحياة الدنيا، وبنفس الوقت يعني ما بعرف شو بدي أقول لكم، ما بدي فوت بمواضيع كتير كبيرة. فبتمنى من جميع المتابعين. تفعيل زر التنبيهات حتى يصلكم كل جديد، وتهتموا بالفيديوهات الطويلة، يعني تسمعوا الفيديو أقل شيء يعني 5 دقايق، 3 دقايق، دقيقتين، ليصل لغيركم. وبتمنى يعني من شركة اليوتيوب تشارك كل الفيديوهات يلي أنا بنزلها. وشكرا على الدعم المستمر، ونشكر الله دائما وأبدا. وخلاصة الموضوع، الله يهدي كل المسلمين، قال لا تهدي من أحببت إن الله يهدي من يشاء. السلام عليكم ورحمة الله.